السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ لاباس؟ يا ربي تكونوا بخير على خير، يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في عالم لطيفة ام ايه. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد، حضرت واحد الكيك كيتحضر البنات غير في كاسرول فوق البوطه، رائع. الكيكه البنات zébrée، فيه الشوكولا وفيه ال vanille. كنتمنى يعجبكم من رضاكم. ما تنساوناش البنات من ال like والاشتراك، واللي مشتركاش تشارك. كنشكر كاع البنات اللي كيدخلوا عندي، شكر خاص البنات. دابا البنات غنوريكم هاد الكيكه العجيبة، غادي نقطع لكم البنات طريف وغنشوفوها كيفاش جات، وغتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. شوفوا هاد الكيكه الغزالة، شوفوا كيفاش جات. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش جات كيكة رائعة البنات، ما كتحتاج لا فران لا حتى شي حاجة، كتحضروها غير فوق البوطه. روعه البنات، ما نقولش لكم كيفاش جات. غادي تصوبوها وتردوا عليا البنات، غادي ندوقها معاكم. بسم الله. شوفوا البنات من الداخل كيفاش جات، كلها zébrée البنات. كنتمنى تعجبكم وتردوا عليا البنات. كنشكر كاع البنات اللي كيدخلوا عندي، شكر خاص البنات اللي عزاز على قلبي، كنشكرهم بزاف البنات. يلا البنات تمشيو معايا باش نحضر معكم هاد الكيك ونوريكم كيفاش تحضرات. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. ودابا غادي نبدا معكم البنات الكيك. بسم الله. اول حاجة البنات غادي ندهن هاد الكيك هذا، غادي نديرو في كاسرول وغادي نطيبو البنات غير فوق البوطه. غادي ندهن السطح ديال الكاسرونه كلها وغادي نرشها بالدقيق. الكيك راه غادي نديرو رخامي البنات بطريقة جديدة. كنرشو الدقيق على الكاسرون كله، كنحاولوا نوزعو الطحين على الكاسرونه كلها. حاولوا تحيدوا داك الفائض ديال الطحين، حيت راه كيتحرق البنات، ما كيجيش مزيان في الكيك. غادي نسوس هاد الكاسرونه ديالي. غادي نقول لكم المقادير البنات. دابا غادي نقول لكم المقادير. عندي البنات كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال السكر، هاد العبار بكاس العنبه، عندي كاس ديال الحليب، عندي 3 البيضات بحرارة الغرفة، عندي قشرة ديال الحامض محكوكه، عندي 2 خمارات البنات من فئة 7 غرام، عندي معلقه ديال الكاكاو المر، عندي هنايا البنات 250 غرام هنايا ديال الدقيق، عندي 2 كيسان ونص ديال الدقيق والنص البنات خليته حتى نشوف الخليط ديالي كيفاش غيكون، حيت الدقيق يختلف من دقيق لدقيق. كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما تيشربش. هاد المواد هادو دابا كلهم البنات غادي نديرهم في هاد الخلاط هذا. بسم الله. غادي ندير البنات 3 البيضات، غادي ندير كلشي، الحليب، السكر، الزيت، غادي هادشي كله البنات غادي يتطحن مزيان وغادي نرجع معاكم. هنا طحنت الخليط ديالي مزيان، غادي نصبو فوق الدقيق. بسم الله. نحاولوا نهبطوا كلشي. عفوا، غادي ندير هاد القشرة ديال الحامض. بسم الله. دابا غادي نبدا نحرك. كيبان لكم الخليط خفيف. شفتوا الخليط مازال خفيف. غادي نزيد هاد نص كاس هذا ديال الدقيق. هاد الدقيق راه مغربل البنات. غادي نزيد واحد المعلقة ديال الطحين. غادي نزيد معلقه ديال الطحين، وغادي نزيد هاد جوج خمارات البنات. ضروري تغربلوا الخميره حتى يكونوا فيها دوك الكويرات. نعاودو نخلطو مزيان ونقسمو الخليط البنات ثلثين ابيض وثلث اسود. غادي ندير الثلث غادي ندير فيه معلقه ديال الكاكاو، والثلثين غادي نخليهم هذا الخليط ابيض. هنا غادي نقسم الخليط. صافي، الاكثر غادي نخليه ابيض. من بعد غادي نزيد فيه معلقه ديال الكاكاو، بودره الكاكاو. غادي نجيب الشبكة ديالي. هاد الكيك هذا غادي نطيبو غير فوق البوطه. غادي نخلط الخليط ديالي. تخلط مزيان. هنا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لهاد الكبان هذا ديال الابيض والاسود. انا البنات جبت هاد القرعة قطعتها، هذه ديال المناضه، قطعتها على تقريبا عيد فوتو هنايا هاد القاع ديالها. غادي تقطعوها باش تحطوها بحال هكا في الوسط. هاد القرعة اللي كتكون بحال هكا. هاد الكيكه البنات راه دار في بزاف المواقع اجتماعية، دار البنات ولقى نجاح كتير. انا غادي نجربو معاكم اول مرة كنديرو، عجبني البنات وبغيت نديرو. دابا البنات غادي نصبو شوية من الابيض، ومن بعد نديرو الاسود، وحنا بحال هكا غادي حتى نكملوا الكمية اللي عندنا. بسم الله. بحال هكا البنات حتى نكملوا. كتهزو يديكم من فوق، كيجي زبري. نعاودو نكبو. غادي نكمل البنات بحال هكا حتى نكمل الكمية اللي عندي. هنا مني كملت غادي نهز البنات هادي كتزلق، غادي نحاول نهبط هذيك الخليط اللي بقى لاصق هنا. غادي ندخلها، عفوا البنات غادي نوريكم، غادي نحطها فوق البوطه. شوفوا البنات كيفاش كتجي. هنا البنات شعلت البوطه، انا غادي نقصها، نقصوها البنات، ديروا عي بحال الشمعة. غادي ندير البنات هاد المقله هادي ديال المسمن، وغادي نحط الكاسرون ديالي الوسط، وغادي ندير البنات القفاله وغادي نغطيها، ندير ليها الزيف باش داك العرق يشربوا هاد الزيف هذا، وغادي نخليها حتى كطيب على خاطرها حتى تعطي الريحة. من بعد غادي نحلها معاكم ونوريكم كيفاش جات. هنا عندي البنات غادي نشوف الكيك ديالي فين وصل. بسم الله. غادي نتك فيها البنات الموس. بسم الله. شوفوا خرج ما فيه والو. صافي البنات راه طابت. ملي كتشوفوا الموس ناشف كتعرفوها راه طابت. غادي نطفي عليها العافية. هنا عندي الكيك ملي قلبته هنايا في الطبسيل، شوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي عالي وكيجي moelleux. شوفوا الهشاشه اللي في هذا الكيك كيجي رائع. غادي ندير ليه واحد الصوص من الفوق. هنا البنات عندي كاس، هنايا عندي تقريبا فايته البنات نص كاس ديال الحليب، نص كاس واحد شوية ديال الحليب غادي نديرو في الكاسرون. غادي نديه حتى كيسخن، وغادي ندير عليه هنايا واحد 8 القطع ديال الشوكولا، هذا الشوكولا اللي كيتباع 8 القطع حتى غيسخن الحليب، عاد غادي ندير عليه الشكلاط. هنا سخن الحليب غادي ندير هاد القطع ديال الشوكولا وغادي نخليهم حتى يذوبوا. هاد الصوص البنات راه كيجي زوين وكيجي خفيف وكيتشرب لينا الكيك ديالنا. ها هو الصوص البنات وجد. انا راه بقى عندي خفيف شوية، زدت ليه واحد نص معلقه ديال النشا باش عقاد ليا بحال هكا، كان جاني خفيف. وزدت نص معلقه صغيرة ديال النشا. دابا غادي نصب الصوص فوق الكيك ديالي. بسم الله. نهبطو من الجوانب. لحقنا الفيديو البنات، نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامه.